السلام عليكم بونسوار تو الموند. كنتمنى تكونوا بصحه جيده. كيف ما وعدتكم انا اليوم رجعت لكم بان نوفو لايف وبموضوع جديد اللي هو لو ريغروبمون فاميليال. دونك غادي نحاول نهضر على لو ريغروبمون فاميليال داخل بلجيكا وخارج بلجيكا. دونك لي زيتاب لا بروسيدور لي كونديسيون et les différents inchallah les différents visas اللي يمكن لنا نطلبوهم من خارج بلجيكا. غادي تكون واحد الانترفونسيون كيما قلت لكم دو 10 مينوت من واحد لو ممبر سي ان انجينيور دو لوجيسيال. غادي يهضر لكم ان بتي بو على لي زارناك اون لين بالنسبه للناس اللي كيصيفطوا لو سي في ديالهم اونلاين. بونسوار لالا ربي يخليك. حاولوا تبارطاجيو لو لايف لو ماكسيموم الله يخليكم باش تكون كما كنقول لكم ديما تكون افاده عامه وكل شيء استفدت معنا. كنتمنى تكونوا دوزتوا اسبوع طيب. الوليدات اللي مشاو للمدرسه دوزوا سيمانه مزيانه. كما ديما كندعي كنقول يا ربي ان شاء الله يرفع لنا هاد العلباء ونرجعوا للحياه ديالنا الطبيعيه. دونك موضوع اليوم هو لو regroupement familial. وبطبيعه الحال اللي عنده شي سؤال انا رهنا الاشاره الا كنت عارفه غادي نجاوب. وبيان سور كاينين الناس اللي انترفينيو وكيجاوبوا. دونك جي 12 بيرسون كيما كنقول لكم ديما كنحاول ما امكن اني نتسنى يكونوا واحد 40 ولا 50 بيرسون اللي كيتفرجوا في لو لايف باش يمكن لينا ان شاء الله نجاوبوا تو الموند. دونك الناس اللي عندهم الاسئله اللي كتدخلوا عندي اون بريفي. عندي واحد السيده اليوم واحد السيده اليوم طرحت عليا واحد السؤال على لو ريغروبمون فاميليال. هي كاينه هنايا ومجوجه بان ايتوديون. هاد ليتوديون الى 25 ans قالت لي واش يمكن ليا ندفع لو ريغروبمون فاميليال على حسابه. خاصني نقول لكم واحد النقطه اساسيه في لو ريغروبمون فاميليال باش لو سيجور يتقبل ولا لو فيزا دي يتقبل كيخص ضروري الانسان يكون عنده مدخول قار. دونك الناس اللي عندهم لو باش ما نزربش غادي نبدا ان شاء الله باذن الله. غادي نبدا من الاول كما كنقولوا غنبداو من لو ديبي. دونك لو ريغروبمون فاميليال يعني اكيد لا ماجوريتي ديال لي ممبر جاو هنايا لبلجيكا ريغروبمون فاميليال ولا كانوا في بلجيكا وطلبوا ان سيجور على طريق لو ريغروبمون فاميليال. دونك كاينين جوج ديال الانواع. كاين لو ريغروبمون فاميليال اللي كنطلبوه من داخل بلجيكا وهي سي اون دوموند دو سيجور. وكاين لو ريغروبمون اللي كنطلبوه من المغرب اللي هي دوموند دو فيزا دي. كيعطيونا دونك لو فيزا دي كناخذوا واحد لو فيزا ديال 6 موا من حقنا سان فيزا شنغن اوسي كنقدروا نبقاو به 3 موا يعني في لي بيي دو لونيون اوروبيين ولكن ما نفوتوش 3 شهور ومن بعد ندخلوا لبلجيكا. بالنسبه لو ريغروبمون راني كنأكد الناس كيسولوني راجلي ما خدامش واش يمكن له يجيبني. لا بلجيكا كتاكد على ان السيد اللي كيكون طالبك لو ريغروبمون فاميليال يكون عنده واحد المدخول اللي هو قار كما كيكتبوها كيقول لكم يكون عنده ان ريفونو اللي هو ستابل اي ريغولير et le salaire il doit être de 1555 euros par mois. دونك الشرط التالي هو خص يكون عنده ان كونطرا د باي. راه لا كان سيد ساكن عند مو ولا عند باه ولا مع شي حد راه لو دوسي الي ريجوتي كيخص يكون ان لونجمون سوفيزون. وكاين تروازيام شوز هو لا ميتويل خص تكون عنده هو لا ميتويل ويدير لك حتى نتيا لا ميتويل. دونك اونتر طون انا غادي نقرا الاسئله ديالكم. اونتر طون الله يخليكم بارطاجيو افيك لي دوطر جروب اللي كتعرفوا.
الوغ واحد السيده سولاتني انا مزوجه في المغرب وابري جيت فيزا توريست لهولندا ودزت عند راجلي لبلجيكا ودفعت لا كومون وعطاوني اون كارت اورانج سي تري بيان ودابا عطاوني اون كارت اورانج ودابا جو سوي انسانت واش يعطوني لي بابي سي فو بلاي باش تنصحيني الله يخليك الوغ الله يخليك الالا بغيت نعرف واش راجلك بلجيكي عنده الجنسيه البلجيكيه واش راجلك عنده مدخل قار بونسوار لالا الوغ سلام انا عندي كارت اورانج وبغيت نمشي للمغرب حيت الوالد مريض غادي يصيفطوا لي سيرتيفيكا ميديكال باش ندير الفيزا دو روتور واش نقدر نرجع بها وي تو تافي يمكن لك يعني لا كارت اورانج ما كتخولكش انك تسافري خارج بلجيكا ولكن الا كان يعني ظروف اللي كيبروف ان خاصك تمشي للمغرب كتمشي للمغرب وكنديري ان فيزا دو روتور كنتمنى الشفاء العاجل للاب ديالك ان شاء الله باذن الله دونك باش نكمل لكم على لو regroupement familial donc la mutuelle le contrat de travail le contrat de bail ou bien sûr كيطلبوا d'autres éléments اللي هو l'acte de mariage qui est légalisé ou et si vous avez des preuves des photos de la relation ديالكم تا هما كيعززوا لو دوسي مي جينيرالمون مي الانسان كيكون عنده هاد الشروط لا ميتويل كونطرا دو باي كونطرا دو ترافاي لو دوسي il est automatiquement accepté غادي نهضر لكم على الديلي دو تريتمون بزاف ديال الناس كيقولوا لي انا صافي 5 موا دفعت باقي ما جاوبونيش انا 6 شهور باقي ما جاوبونيش انا 7 شهور باقي ما جاوبونيش دونك hormis la période de Covid-19, donc le traitement de le dossier, il est de 3 à 9 mois. Donc, يقدروا يجاوبوك على 6 شهور كما يقدروا يجاوبوك على 8 شهور كما يقدروا يجاوبوك على 9 شهور. En cas de dossier qui est complexe, يعني شي حاجة اللي هي ناقصة. l'office des étrangers كيمدد المدة جوج مرات 3 شهور 3 شهور. pas plus يعني في 15 شهر ماكسيموم اي واحد دافع الدوسي ديال لو ريغروبمون فاميليال كيخص يكون عنده الجواب من لوفيس دي زيترونجي امل فان هوب توحشناك حتى انا توحشتكم بزاف داكشي علاش درت لكم لايف اليوم الوغ ساره اختي بور لو مومون عنده لو شوماج تكنيك شحال عنده في لو شوماج تكنيك Est-ce qu'il est belge? Est-ce qu'il a la nationalité belge? Nadine, شكرا بزاف الله يحفظك ويسهل عليك امين يا ربي. La mutuelle c'est très bien. Donc هما ملي كيعطيوك لا كارت اورانج كيعطيك واحد لو دوكيومون كيقول لك خاصك تجيبي لينا لو كونطرا دو باي تجيبي لينا الوراق ديال الخدمه الا كنتي باقا ما دفعتيش الوراق ديال الخدمه لو جور اللي نتيا حطيتي فيه لا كارت اورانج عطاوها لك واش كان خدام ولا كان في لو شوماج عندك لو دوزيام غوغومون فاميليال اللي كيمكن لينا نطلبوه دونك كاين ديال كتجيب مراتك ولا كتجيب راجلك من خارج بلجيكا ويمكن تجيبي عاوتاني ولدك ولا بنتك الا كان في المغرب حتى هو كتقدري ديروا لو غروبمون فاميليال ولا عندك ان مينور كي لا ناسيوناليتي بلج كيمكن لك حتى نتيا كنتي الام ديالو ولا الاب ديالو هو كديري الغروبمون فاميليال ليه Sarah Badouri عنده un salaire de 1200 euros وعنده la nationalité belge. Ils peuvent Arti prendre en considération la situation actuelle parce que هو كان خدام mais suite au Covid-19 خرج chômage technique c'est-à-dire une fois la situation elle est stable غادي يرجع للخدمه donc يقدروا يعطيوك لا كارت دو 5 ans ولكن انتي عندك ان شاء الله باذن الله يدوز الحمل ديالك بخير وعلى خير غادي تولجي دونك ان انفون كي بلج دونك كوني هانيه ما غاديش يكونوا عندك مشاكل
الوغ عندنا هنايا واحد السؤال، واحد السيده مزوجه والوالده وعاد لحقات على راجلها بفيزا ولكن هي مزوجه غير بالوكاله، ما قبلوش ليهم العقد. شنو ممكن دير راجلها؟ ما عندوش الجنسيه ولكن خدام. دونك سيد ما عندوش الجنسيه وما قبلوش لها هذاك لو مارياج بالوكاله، غادي تحاول تاخد ان افوكا ولا تدير لا كوابيتاسيون ليغال. يعني هنا لو ريغروبمون فاميليال كيتعطى على الزواج وكاينه اوسي لا كوابيتاسيون ليغال. عندك لا كومون كيطلبوا لي فيش دو بي، كيطلبوا لي فيش دو بي. الوغ عندك انا دينا لالا كتدفعي الوراق حيت لو كونجوان ديالك كيخدم سي دي اي وكيتخلص اون اسبيس. الا كيتخلص اون اسبيس عنده اون فيش دو بي ولا ما عندوش كاريمون اون فيش دو بي؟ الا ما عندوش لا فيش دو بي راه كيخصو يعطي الوراق ديال البنكه. اي كومون سا سفي كيتخلص اون اسبيس؟ Donc le conjoint il est français, c'est un citoyen européen. C'est la même chose. Les conditions اللي كيطبقوا على un belge هما les conditions اللي كيطبقوا على un citoyen de l'Union européenne. سيري الله يرحم لك الوالدين. امين والدينا ووالديك. الوغ كنزه سليمي، اما حسن اختي واش الزواج ولا لا كوابيتاسيون؟ عندك بحال بحال كي الزواج كي لا كوابيتاسيون، ولكن في حاله الله يستر ويحفظ في حاله الطلاق يعني كيكون هذاك العقد ديال الزواج كيقدر كينفع على لا كوابيتاسيون. علاش؟ في لا كواب ملي كتكوني مجوجه بالسيد من كيوقع طلاق، يعني ماشي طلاق يعني كيوقع الفراق، المراه كيخصها تبقى في الدار والراجل كيخصو يبقى في الدار. يعني ما عندش الحق يخرجك الراجل من الدار وما عندش المراه تخرجك من الدار. كتكونوا بجوجكم في الدار حتى كيوقع لو ديفورس ديفينيتيف، يعني لو جوج دو تريبونال دو فامي il prononce لو ديفورس ديالكم. عاد ديك الساعات كتفاهموا شكون يجلس في الدار وشكون اللي غادي يخرج من الدار. في لا كوابيتاسيون اختي ما كيكونش هاد الحق. في لا كوابيتاسيون نهار كتوقع لا سوبيراسيون كيخصك تخرجي من الدار. il est interdit bancaire. كنتمنى من الله اختي انكم il est interdit bancaire. Donc comment il va prouver son revenu? Il a des fiches de paie parce que même s'il est payé en espèces, il a une fiche de paie. Donc les fiches de paie هو اللي خصو يدفعهم. السلام عليكم. الوغ واحد السيد كيسولنا قالك هو كيحاول يدير الوراق من شحال هادي ولكن والو. كتحاول دير الوراق على اي باي طريقه؟ واش بالغروبمون فاميليال؟ سي تري بيان. دونك من دفع لي 3 ديرنيي فيش سي تري بيان، غادي يجاوبوك ان شاء الله عما قريب. دونك باش نكمل لكم على لو ريغروبمون فاميليال، واحد السيده سولاتني على لا كارت اورانج واش يمكن لك. دونك revenir en Belgique si vous partez avant de recevoir un titre de séjour. Oui, هاد لو فيزا كاين. كيتخلص 1800 يورو وحبسوا لك لو اي اس. راه من كيحبسوا لك لو اي اس راه كيعطيوك لا علاش.
تبارك الله ما شاء الله. Merci beaucoup. Alors, واحد السيدة كتسولنا عندها la mutuelle. Alors, elle est sur la mutuelle invalide et je touche 1250 euros. Est-ce que je peux faire un regroupement familial car je sais qu'il y a des conditions. Merci, j'ai la nationalité belge et lui marocaine. Donc, كما قلت لكم في الأول, pour le regroupement familial, راه كاينين des cas spéciaux ولكن على حسب المعرفة ديالي pour les personnes invalides qui touchent 1250 كيقدر لو دوسي يتقبل كيقدر لو دوسي ما يتقبلش وغالبا لو دوسي ما كيتقبلش. علاش؟ كيقول لك واحد السيد اللي عنده ان صالير ديال 1250 اورو كي غادي يدير يعين هذيك المراه اللي غادي تجي ولا هذاك الولد اللي غادي يتولد. كاينين دي كونديسيون. دونك من تدفعي لو دوسي ديالك في لو كونسولا من غادي انت غادي ديري المسائل غادي تدفعي لو دوسي ديالك في لو كونسولا بلج ا كازابلانكا وهما غادي يردوا عليك ابري 6 موا. مي راه كاينه اون كونديسيون اللي هي ضروريه هو خص لا بيرسون اللي كدير لو ريغروبمون فاميليال يكون عندها ان ريفونو اللي هو ستابل اي ريغولير و يكون دو 1550. مي كاينين دي كونديسيون كي سون اكوتي يعني كتقولي انا السيده اللي غادي نجيبها من المغرب غادي توقف معايا غادي تعاوني في حياتي غادي تخدم ايتترا. الوغ تومزين انا بنت مزيوده هنايا ودرت جميع الطرق عاد ترفوزاو ليا شهر 7. قولي لي انتي دابا تزاديتي هنايا ياك واش عندك لي بابي ديالك ولا ما عندكش لي بابي ديالك واش لي بارون ديالك كيزون لا ناسيوناليتي بلج. الله يخليكم من تطرحوا السؤال خاصكم تعطيوني بلوس دو ديتاي باش يمكن ليا حتى انا نجاوبكم على حساب هادوك لي ديتاي اللي نتوما كتعطيوني. الوغ تات عندك لاجون دو كارتي مور ما دفعنا لي فيش دو بي هو سنا ان بابي ما عرفتش ديالاش. دونك اختي لاله نادين خاصك ضروري تسولي على هذاك لو اريس بوركوا il a été retiré. C'est très simple, tu vas en ligne, tu poses la question غادي يجاوبوك. عندنا واحد السيده هنايا راجلها عنده لو بيرمي دو كاميون ولقى الخدمه تما في بلجيكا وحنا عندنا ناسيوناليتي اسبانيول بجوج بينا وعندنا وليدات. يا لالا بغينا نجي وما عرفتش لا من نبدا ولا من نوخر باش تنصحيني. لالا اول حاجه اللي غادي ننصحك بها هي انك غادي تجي لبلجيكا غادي تلقاو السكن وكتمشيو تدفعوا لو دوسي ديالكم في لا كومون. كتاخذوا كامليكم كتاخذوا ان بابي اللي هو ان دوكيومون اللي هو بروفيزوار لو طون اللي راجلك تيدفع لو كونطرا دو ترافاي وكيعطيكم لا كارت دو سيجور. المساله ديال تكارتي لامياء سهله لانه هو لقى الخدمه سيتادير عنده لا بروميس دومبوش عنده وعد بعقد العمل وعندكم جوجكم لا ناسيوناليتي اسبانيول. دونك شنو بقى لكم؟ لا ميتوال و لادريس. دونك كتدفعوا لو دوسي في لا كومون ديال هذيك لادريس اللي نتوما فين ساكنين يعني تابعه لفين ساكنين. عندي واحد السيد هنايا كيسولني الوغ غدا عندك مقابله لجوء وعندي وعد عمل. سي تري بيان وسجلت ايضا نقرا اللغه الفلامانيه. تقدري تعطيني معلومات واش نهضر معاهم وشكرا. الوغ هاد المقابله اللي كتكون عندك راه هاد المقابله راه خصك تعطيهم الوعد العمل وتعطيهم داك لو بابي باش انك تمشي تقرا تتعلم الفلامانيه وكتقول لهم كاع لي موتيفاسيون ديالك باش هما كيقتنعوا بداكشي اللي نتايا عطيتيهم باش كيسنيو لك على كيوافقوا لك على اللجوء. Alors, vous payez un logement social de 280 euros. Je comprends tout à fait. Mais j'ai un cas, اللي كنعرفو
il avait 1250 وكان ساكن مع مو في سوسيال ولكن لو regroupement familial il a été refusé. مي هذا لا يعني ان حتى نتيا غادي يرفضوا لك. كديري الطلب والكمال لله. واحد السيده كتسولنا كتقول لك ما عندهاش الوراق ودافعه الزواج مؤخرا بغيت ندير كارت ميديكال سي بي اس واش هاد لا كارت ما تاثرش ليا على الوراق. لا ما تاثرش على الوراق لان اي واحد هنايا عنده الحاجه في المساعده الطبيه عنده الحق انه يدير ديك لا كارت ما تاثرلكش على الوراق ديالك. شنو اللي كيأثر على الوراق؟ هي السيده ملي كتاخذ لا كارت اورانج ولا لا كتاخذ لا كارت دو 5 ans على طريق الغروبمون فاميليال وكتمشي تطلب لو سي بي اس كيمكن يتسحبوا لها الاوراق. الوغ السهام قالت لك بان عندها الوراق ديال الجنسيه مترجمين باللغه الفرنسيه وهي ساكنه في انتوربن. واش ضروري يكونوا دايزين في تراديكسيون بالنيرلندي؟ ماشي ضروري باسكو هنا لي دو لونغ اوفيسيال سي لو فرونسي اي سي لو نيرلندي. الله يخليكم غادي نطلب منكم واحد الطلب انكم تبارطاجيو في دوطخ جروب اللي كتعرفوا. Donc en même temps je suis en train de partager avec d'autres groupes. بالنسبه للناس اللي عندهم معلومات هاد الاسئله اللي كيطرحوهم لي ممبر الا عندكم شي معلومات يمكن لكم تفيدونا باسكو لوبجيكتيف ان فيت انا راني ماشي كنعرف كلشي ما كنعرفش لو كا بار كا يعني كنعرف داكشي اون جينيرال اي لي كا بار كا كنعرفهم عن طريق يعني التجربه ديالتي بيرسونيل ولا عن طريق السمع. دونك اللي عنده شي معلومه مفيده ويقدر يفيد بها لو جروب ما تبخلوش علينا. الوغ واحد السيد دار تجمع عائلي مع والديه هذا العام وعطاوه كارت فيها 5 ديال السنوات وراه خدام دابا وفوقاش عنده الحق يتزوج ويطلع مرته من المغرب. شوفي لا بالنسبه لو ريغروبمون فاميليال عنده الحق مادام عنده ان سيجور دو 5 ans il a le droit de demander un regroupement familial. كما قلت لكم لو ريغروبمون فاميليال فيه شروط خصو السكن خصو عقد العمل خصو ان ريفونو ديال 1550 اورو وبكثر و يكون عنده ان كونطرا سي دي او لا ميتويل. كنشروك على النصائح. واش كاين شي حل بخصوص مهاجر عايش بلجيكا من 2800 ودفع وعاود ترفضوا ليه كان قرا واحد المده وحبس بحكم العمل واش كاين شي حل باش يعمل الاوراق؟ مع كامل الاسف كاين بزاف ديال المحاميين كياخذوا يبرينو شارج هاد لي دوسي ولكن ما كامل الاسف غير كياخذوا الفلوس ديال عباد الله. راه طونك ما تحلش قانون ديال المهاجرين الغير شرعيين راه الانسان ما يمكنلوش يريغولاريزي لا سيتوياسيون ديالو. كنسمعوا كيقول لك حقا الانسان اذا كان مهاجر اكثر من 10 سنين في بلجيكا عنده الحق انه يريغولاريزي لا سيتوياسيون. لا خطا غيخسر غير فلوسو عند محاميين وغادي يكون الرفض. واحد السيده في المغرب راجلها هنايا في بلجيكا عنده كارت اف وفي ملادي اكثر من عامين ومرتو عندها ولد معاه كاين شي طريقه باش تطلع ولا خاصو الخدمه؟ ما نكذبش عليكم راهي لا ما خدمش ما يمكنلوش يدير لو ريغروبمون فاميليال واخا تكون مرتو هنايا وواخا يكون ولدو هنايا ولدو غيكون عنده حق التمدرس
بالحق المراه ما غديرش الوراق والولد ما غيديرش الوراق خاص ضروري الخدمه. Alors, bonsoir Cathy, dis-moi, je suis française et j'ai envie de faire un regroupement familial à mon mari. Et puisque je viens de m'installer à Bruxelles, je ne sais pas si ce serait facile comme française. Oui, c'est tout à fait facile. Lâche, parce que quand il y a la France fait partie de l'Union européenne, donc il y a un accord entre la Belgique et la France, ou que ce soit l'Espagne ou l'Italie. Vous avez le droit de demander le regroupement familial pour votre mari comme un Belge, parce que vous avez la nationalité et le pays fait partie de l'Union européenne. Donc, vous êtes citoyenne européenne. Il faut toujours, je reviens toujours du fait qu'il faut être éligible à la demande. Et l'éligibilité, c'est avoir une mutuelle, un logement suffisant et puis un contrat de travail avec le salaire de 1550 € et 92 centimes. Je vous prie encore une fois pour les personnes, les باقي ما تابوناوش كندير لا بوبليسيتي الناس اللي باقي ما تابوناوش عندي في لاشين يوتيوب باسكو غادي يجي واحد الوقت اللي غادي نحبس لي لايف في الفيسبوك وغادي نبدا ندير لي لايف في اليوتيوب. مريم سلي السلام عليكم. تاغوما عليكم السلام. كنزه بالصحه والراحه. لو لايف راني كنحاول نتيليشارجيه في اليوتيوب يمكن لك تفرجي فيه في اليوتيوب. Alors Farida Ben Amer, votre mari il a un contrat intérim. Est-ce que pour le mariage واش obligé un CDI باش كتعزي le dossier ديالك؟ Oui. Parce que qu'est-ce qu'ils disent qu'un intérim, ça fait combien de semaines ou de mois qu'il est intérimaire. شحال هو في l'intérim. لأن intérim, il est susceptible qu'il soit licencié, qu'on arrête son contrat. Parce que quand on est intérimaire, on a soit un contrat d'une journée ou soit un contrat d'une semaine. Soit un contrat de... même pas de 6 mois. C'est-à-dire qu'il n'a pas un revenu ou là des moyens de subsistance qui sont stables et réguliers. Quand il est intérimaire, c'est pas stable, c'est pas régulier. Alors, اختي عافاك في ديني راه المحاميين كيطلبوا مني بزاف وصراحه عائلتك كامله عندها الجنسيه. الا عندهم الجنسيه البلجيكيه ما يمكن لهمش يديروا لك شي حاجه لان بلجيكا حيدات هذاك القانون ديال ان دير الجنسيه لخوه ولا لختو ولا المو ولا باه. مي باغ كونطخ الا عندهم الجنسيه الاسبانيه ولا الايطاليه ولا الهولنديه وي سي بوسيبل. Alors, ça dépend de la période. Donc, Cathy, vous avez travaillé combien de mois autant qu'intérimaire? Vous avez un contrat CDD, parce que moi, je connais une personne, il avait un contrat CDD de 2 ans, on lui a refusé le regroupement familial. Ils sont très stricts en Belgique, ils sont très très stricts. C'est pas en France, ils sont souples. Alors, Myriam Bali, tu mets juste conseil. OUM et puis conseil comme le groupe. Alors نزيدو السؤال الثاني. سلام اختي انا بارطاجي في الجروبات ممكن سؤال في حالة وفاة الزوج المتقاعد لا قدر الله هل تسحب الإقامة من الزوجة كارت اف لا تشتغل وليس لها أولاد؟ نعم
داكشي علاش اختي خديجه ما نتمنى من الموت لتا شي واحد و داكشي علاش انا غادي ننصحك انك تمشي تخدمي ولا انك تمشي تقراي ديري اون فورماسيون. مريم بعلي واش نقدر ناجوتيك سور فيسبوك؟ مريم مرحبا والف مرحبا. وي vous pouvez m'ajouter sur Facebook. غير هما كيجوني بزاف ديال لي انفيتاسيون quand je fais un live كيجوني لي انفيتاسيون une vingtaine une trentaine d'invitations donc ما كنقبلش ولكن مريم بعلي tu peux me contacter en privé. دونك بالنسبه للناس اللي غادي يقدموا لو regroupement familial في المغرب 1555 euros, contrat de travail, le contrat de bail, la mutuelle et 12 fiches de paie. Kain, venir se marier avec un étranger en Belgique. Yani pour un séjour de manière illimitée. Yani quand vous vous présentez au consulat belge et vous demandez un visa C. Parce que il y a 3 des visas. Il y a le visa D, il y a le visa A et le visa C. Donc pour le visa C, هما هاد الناس اللي كيجيو لبلجيكا باش يتزوجوا في بلجيكا. شنو هما الشروط؟ الله يخليكم انا غادي نجاوب على كل واحد نكمل غير هاد النقطه هذه على الناس اللي كيجيو لبلجيكا باش يتزوجوا. كيطلبوا منك l'historique de relation. يعني هاد السيد اللي غادي تجي عنده لبلجيكا ديري معاه لا كوابيتاسيون ليغال ولا الزواج كيخصك تبيني بانك عندكم علاقه وكيطلبوا 2 ans de relation. ضروري خص l'historique de relation, réservation d'hôtel, voyage, des photos, des messages, WhatsApp, l'assurance maladie en voyage. يكون عندك نتي la preuve que vous avez des moyens pour couvrir les frais de voyage. ولا هذاك السيد اللي غادي تجي عنده غديري معاه الزواج ولا لا cohabitation légale هو يدير لك la prise en charge légalisée في la commune راه سميتها annexe 3 bis. Ou un certificat médical ou une copie littérale de l'acte de naissance. كاينين الناس اللي كيجيو regroupement بفيزا دي وكاينين الناس اللي كيبغيو حتى يجيو هنايا عادي يتزوجوا كيقولوا لها لو فيزا سي. غادي ندوز دابا على الاجوبه. بونسوار تو الموند. السلام عليكم. بالنسبه للناس اللي عاد التحقوا تومزين ولكن انا مزيوده هنايا وعندي نيميرو ناسيونال. vous avez quel document? vous avez quel document? parce que si vous avez le droit d'avoir un séjour راه كانوا غادي يعطيوه لك وانتي قلتي لي من 2008 وانتي هنايا. العبد تايق السلام عليكم. Alors, عندك invalidité 960 plus عندك 517. Est-ce que j'ai le droit de faire le regroupement familial? كاينه واحد لا كونديسيون في لو regroupement familial عاد قبيله قريتها في لو سيت غادي نجاوبك tout de suite. غادي تدفع لو دوسي ديالك باسكو il se peut يعطيوك لانك قريب ل 1555. Alors, غادي نهضر على الموضوع ديال les moyens de subsistance réguliers et stables et suffisants. Ça dépend شحال كتخلص في الكرا. Aussi ça ils le prennent en considération. هنا اش كيقولوا لك تيقول لك certains revenus provenant de régimes complémentaires tels le revenu d'intégration, le supplément d'allocation familiale,
l'aide sociale financière CPS, les allocations familiales, les allocations d'attente, l'allocation de transition, les revenus tirés d'un contrat de travail signé sur base de l'article 60 de la loi organique des centres publics ou d'action sociale et l'engagement de prise en charge signé en faveur d'un étudiant, annexe 32, ne sont pas pris en considération. هو الجواب واضح. شنو كيقول لك un revenu inférieur au montant de référence اللي هو غادي نكمل غير هاد النقطة وغادي نحاول نجاوب سؤال بسؤال. بالنسبة لي revenus لي inférieurs, donc avoir des revenus inférieurs à la 1555 n'entraîne pas automatiquement un refus. كيقدر يتقبل لك لو دوسي الا عندك 1490 ولا عندك 1400 ولا عندك 1450. C'est une évaluation de dossier, mais le rejet et le refus n'est pas automatique. وكاينه عاوتاني واحد النقطه اللي هي اساسيه, واش الانسان كاري ب 400 ولا الانسان اللي كاري ب 200 ولا السيد اللي كاري ب 300 والسيد كاري ب 700, راه سي با لا ميم شوز. الوغ سميره الدلاحي سي فو بلاغتي, انا عندي لا ناسيوناليتي ايطاليان, بغيت نجيب ولد خويا 12 يا لالا. كان عندي واحد السؤال, جو سي با واش انتي ولا واحد السيده وحده اخرى دارت لو ريغروبمون لولد اختك. ولد خويا عنده 12, ولد خوك غادي تجيبيه, شنو هما الظروف ديال هذاك الولد؟ واش نتيا واخداه اون شارج, واش ما عندوش العائله, ما عندوش الوالدين؟ دونك السيده كتجاوبكم السيده اللي مزيوده هنايا في بروكسل ومسجله في لا كومون وعندها نيميرو ناسيونال. راه لا لوا اون 2013 كما لا لوا اون 2013 تبدلات, يعني لا سول سوليوشن بور افوار هنايا الوراق هي لا كوابيتاسيون ولا لو مارياج. ما كاينش حل واحد اخر في بلجيكا, ما كاينش لا كونطرا ولا حق هادي ولا لو مارياج اي لا كوابيتاسيون والرجوع على السطر. الوغ واحد السيده كتسولنا جات غروبمون فاميليال وخدات لا كارت ومن بعد صيفطوا ليها دوز لونكيت عند البوليس على الزواج. ايه الا شكوا في الزواج كيصيفطوا لك كديري اون انكيت, مي جينيرالمون كاين اللي كيصيفطوا له باش يديروا له لونكيت, كاين اللي ما كيصيفطولوش. بحال دابا انا ما صيفطوش ليا ندير لونكيت. من بعد دابا جاوبونا رفضوا لنا, اي مع كامل الاسف قالوا لكم بان الاجوبه ديالتكم مختلفه على الاجوبه ديال راجلي. واش غادي نديروا, واش يقدروا يحيدوا لينا الوراق, وشحال غادي نديروا الريكور عاد يقبلوا. عندك لو ريكور, عندك جاوبوكم ولا مازال؟ دونك هما صيفطوا لكم بريه قالوا لكم على الزواج ندوزو لونكيت عند البوليس على الزواج. من بعد دابا جاوبونا رفضوا لنا, قال لك اختي شمن لا كارت عطاوك, واش لا كارت اورانج؟ دونك عندك لا كارت اورانج ومن درتي لا كارت عند البوليس لقاو بان الاجوبه ديالتكم مختلفه. دونك نورمالمون لو ريفو غادي يعطوك انكس 35 وغا عندك شهر باش ديري لو ريكور. ولو ريكور كياخذ الوقت ما بين 6 شهور حتى ل 12 شهر, ولكن تقدري في لي 6 موا تمشي ديري اون نوفيل دوموند في لا كومون. Alors je vais essayer.
كانت عندي واحد لانترفونسيون غادي تكون كانت واحد لانترفونسيون غادي تكون اليوم السيد تاغوما كون tu es prêt tu me le dis باش تطلع معايا في لو لايف. عندي والديه في المغرب وبغيت نتكلف به ونجيبو ويقرا هنايا. سميرة اختي عندك كاين واحد لاكور بين ليطالي و بلجيكا، يعني في الطليان كيمكن لك تجيبي كتجيبي العائله ديالك كتاخديهم اون شارج. دونك غادي تدفعي لو دوسي ديالو، ولكن خصك فريمون لي بروف ديال بانك سي توا كي برون اون شارج هاد الولد هذا. راه سينو راه تو الموند غادي يجيب ولاد خوتو ويجيب بنات خوتو. غادي نحاول نقرب لو تليفون باش نقرا لي كومونتير ديال تو الموند. لو ريكور على لا من كديري لو ريكور ماشي باش يقبلوا، كديري لو ريكور كطعني في هذيك لا ديسيزيون، ومن ديك لا ديسيزيون كدوز و لو جوج il dit non ولا il dit oui. s'il dit non راه كتعاودي اون نوفيل دوموند. الا قال نو هاد الناس هادو راه مشكوك في الزواج ديالهم، كديري اون نوفيل دوموند. الوغ انا تعرفت على واحد السيده وتزوجنا في الحلال دابا هادي سنتين، وانا عايش معاها هنا في بلجيك، وهي دابا يلاه رجعت تخدم وعندها ادغيس ديالها، مي انا ما تسجلتش بالفيزا وخايف يقولوا لي رجع للمغرب. شنو ندير؟ ميرسي. على غادي نحاول نقرا السؤال ديالك بتمعن. تزوجتو في الحلال سي تري بيان، دونك دابا 2 ans ونتايا عايش معاها هنا في بلجيك، وهي دابا يلاه رجعت تخدم. دونك غادي تسنى واحد الوقيته ديال لو طون ان يكونوا عندها واحد لي 3 فيش دو بي. توت فاصون فو بروفي كو عندكم علاقه ديال اكثر من سنتين، غادي تدفع لو دوسي ديالك، غتطلب الزواج ولا لا كوابيتاسيون ليغال، وان شاء الله غادي يكون القبول. ما غاديش يقول لك رجع للمغرب، عندها لا ناسيوناليتي بلج. Merci beaucoup, avec plaisir. الوغ ici واحد السيده كتسولنا سلام اختي، انا باغيه نعرف اللي عنده الجنسيه اسبانيول واش يقدر يدفع على الجنسيه ديال بلج. وي تو لو دروا، يمكن لك تدفعي الجنسيه بلجيكيه، ولكن النصيحه اللي نعطيك اختي بقاي بالجنسيه الاسبانيول ديالك مزيانه. علاش؟ لان الاسبان والايطالي باقي كيكون عندهم الحق يديروا لو ريغروبمون لوالديهم ولا لخوتهم. واحد السيد كيسول je vais me marier avec une fille belge que je connais 2 ans là-bas, elle vient de s'installer à côté flamand, elle a pas encore trouvé du travail, elle parle pas flamand, alors on est programmé déjà انا نشد الفيزا توريستيك au Maroc comme ça pour faire l'acte في البلجيك. دابا j'ai perdu mon travail, j'ai déjà bénéficié d'un visa touristique France et Belgique. شنو هو السؤال ديالك؟ السيده لا ما خدماتش ما يمكنلهاش دير لك الغروبمون فاميليال لا من هنا ولا من المغرب. عبد الطاق بروكسل كتبتي ليا 450 اورو، مي ديالاش؟ vous souhaitez rejoindre votre future femme. الله يسهل عليك. واش كاين شي سوليوشن؟ لا سول سوليوشن هي انك دير فيزا توريست، ولكن هي اونتر طون elle doit trouver du travail، لان واخا تجي هنايا غادي تبقى بلا وراق. غادي نعطيو لك لارتيكل 9 تاعك
باسكو غتكون هنايا في لو كوتي فلامون وغادي يعطيو لك لا كارت اورانج ديالك مين يعطيوك لا كارت اورانج ديالك خصك انت الا ما لقاتش هي الخدمه خصك انت تمشي تخدم خص واحد فيكم يكون خدام sinon c'est un refus. Alors, ici, nous avons une question. Je suis mariée depuis 6 ans. Mon mari est marocain. Nous vivons... et vos enfants, ils sont des des Belges. Nous vivons au Maroc. J'ai un emploi stable et des ressources largement suffisantes. C'est très bien, mon mari aussi. Nous venons d'entamer la procédure de visa de regroupement familial en vue d'installation en Belgique. Mon mari vient de partir pour préparer notre arrivée. Avez-vous une idée des détails de traitement de ces demandes? Alors, pour le traitement de ces demandes, déjà, je vais vous parler du délai. Donc, le délai, il est de 3 à 9 mois. En cas de dossier complexe, l'Office des étrangers, il peut rajouter 6 mois, donc 3 mois à 2 reprises. 3 mois, 3 mois. C'est-à-dire, au total, l'Office des étrangers est dispensé de fournir une réponse maximum, au plus tard, les 15 mois, à partir du jour du dépôt du dossier. Sinon, et généralement, comme on dit, dans le monde idéal, dans les situations idéales, la demande elle est traitée sous un délai de 6 à 9 mois, pas plus. Shukran bzaf, khti Laziza, avec plaisir, avec plaisir. Comme je dis, l'objectif les live diali, c'est de communiquer le maximum d'informations اللي كنعرف انا واللي كنعرفو à travers de mon entourage. Ou bien sûr, je fais beaucoup de recherches. Je ne suis pas avocate. كنقول علاش ما درتش محاميه مشيت كنقرا قرايات اخرين علاش ما درتش محاميه نقدر نمشي ندير دابا محاميه pourquoi pas. عنده والديه في المغرب وبغيت نتكلف به ونجيبو يقرا هنايا غادي يكون شويه صعيبه باش تجيبي ولد اختك الا عنده ديجا والديه في المغرب. اختي انا حاولت في المغرب باش نجي يعطيوني الفيزا ودرت ومن بعد جيت بالكونطرا ديال ايطالي. وي اختي كما جاوباتك لا في la seule solution c'est le mariage ou la cohabitation légale. سلام اختي انا تعرفت على واحد السيده وتزوجنا في الحلال هذه 2 ans دونك انا هاد السيد جاوبت على السؤال دونك تاغوما tu es prêt, j'ai beaucoup de questions, je dois répondre à tout le monde avant de partager le live. Alors ici nous avons maintenant واحد السيده. Mon mari veut faire un livreur indépendant avec son transport et son numéro de TVA payé chaque 3 mois et toutes les charges seront à la charge de mon mari. Juste, il va toucher son salaire selon le kilométrage. Mais avec un contrat CDI, c'est très bien. Avec la société avec laquelle va travailler, alors ma question, c'est pour le regroupement. Ça serait un problème car c'est un indépendant? Non, pas du tout. En fait, l'Office des étrangers, qu'est-ce qu'il demande? Il demande un revenu, donc des moyens de subsistance stables, réguliers et suffisants. Donc, tu peux demander le regroupement familial sans problème, même s'il est indépendant, il a son contrat CDI, il est indépendant, donc il a un revenu, tout dépend de... Il a un revenu de combien? Mais quand le revenu il est inférieur au montant de référence, les 1550, le refus d'une demande n'est pas automatique. Alors, c'est du cas par cas. Donc, j'espère que Hanan, j'ai répondu à ta question. Alors, il doit aussi attendre 3 mois. Il doit déposer 3 mois de fiche de paie si vous êtes là. Vous êtes au Maroc, vous allez demander un visa D, ou là, vous allez demander un séjour ici. Alors, il y a une différence. Et si aussi votre mari, il est belge ou non.
خديجه كنسمع بزاف اللي دخلوا لبلجيكا كيشدوا كارت اورانج. انا خديت لا كارت اف من الشهر الاول. انا نقول لك لا علاش خديتي لا كارت اف. نتيا جيتي بلو فيزا دي. لو فيزا دي كي بحال يغومبلاس لا كارت اورانج. دونك الي دو 6 موا. مين كتوصلي هنايا ما بين كيجي لاجون كارتي كيدير لونكيت ديالو داكشي كتشدي اوتوماتيكمون من لا كارت دي كتشدي لا كارت اف. بالنسبه للناس اللي كيديروا الغروبمون هنايا كيعطيوهم لا كارت. ما كاينش الفيزا دي كيعطيوهم لا كارت لا كارت اورانج. مريم كتطلب مني انني نشرح لها لا كوابيتاسيون. الوغ هنا ببلجيكا كتعترف يعني بالزواج وبلا كوابيتاسيون. سيتادير انا تعرفت على شي شخص ومشيت كنعيش معاه، هما كيعترفوا بلا كوابيتاسيون. هنايا بالنسبه لينا حنايا في الدين الاسلامي ديالنا راه حرام لا كوابيتاسيون. حرام الا ما كانش زواج وما كانش شهره وكان حلال ايتترا ايتترا. هنا اون بلجيك كتقدري تلقاي ناس والدين وعايشين في الدار 40 عام 50 عام وما مزوجينش دايرين لا كوابيتاسيون ليغال. صافي كوابيتاسيون ليغال هو الكونكوبيناج. كنمشي انا وواحد السيد كنعيشوا مع بعضياتنا بلا زواج. دونك كنتمنى انني جاوبتك على السؤال ديال لا كوابيتاسيون. هنا كيحسبوا كي لا كوابيتاسيون كي الزواج، غير هما الحقوق ماشي بحال بحال. سلام اختي. انا تعرفت دونك انا تعرفت على واحد السيده وتزوجنا في الحلال دابا 2 دونك ادم انا جاوبتك على السؤال ديالك. منا ما يقولوش لك رجع للمغرب سي الي بلج وخدامه وعندها لي فيش دو بي المسائل ديالها لا. ياسين واش يمكن ليا ندير الاوراق للوالده عايشه بوحديتها في المغرب الا عندك لا ناسيوناليتي بلج؟ نو، هذا القانون ما بقاش في بلجيكا. راه القانون ديال انك تجيب الوالدين ديالك ما بقاش في بلجيكا. السلام اختي تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. كنتمناو من الله سبحانه وتعالى كل شيء يهز كفوفو الله يخرج شي قانون باش هاد الناس المهاجرين الغير شرعيين. كنقولها ديما وزعما قلبي معاكم ان يخرج شي قانون ديال تسويه الاوضاع ديال المهاجرين الغير شرعيين. راه كل واحد والظروف ديالو، كل واحد والظروف ديالو. كاينه اللي جات مجوجه وفقدت الاوراق ديالها، تفرقت مع الراجل قبل من 5 سنين ومشاو لها لي بابي ديالها. دونك غادي نهضر على لي كونديسيون من بعد ما السيده كتاخذ لا كارت اف ديالها ولا لا كارت اورانج ديالها. ديما تنصح انها دير لانتيغراسيون وانها دير تمشي تقرا اللغه ودير اون فورماسيون ولا تمشي تخدم. علاش؟ لانني انا هذه واحد يعني مده دابا 3 ديال الشهور كيجيوني نفس الاسئله. انا جيت عند الراجل ديالي بقينا عامين والراجل ما تفاهمناش، تفارقنا. دونك كيتسحبوا لها الاوراق. السيده ما كيمكن لهاش ترجع للمغرب بطبيعه الحال لان جات مجوجه. المجتمع ديالنا في المغرب ما كيرحمش. مشات عامين مشات 3 سنين رجعها الراجل ولا فيس فيرسا. راه كاين المراه كاين الراجل، ولا الراجل عاوتاني كتجيبوا المراه هنايا من بعد عام ولا عامين كيتفارقوا كتسحبوا له الاوراق. هاد الناس هادو ما كيصيبوش يرجعوا للمغرب. كاين اللي كتكون عنده كاين اللي كاين اللي كيرجع يعني، وكاين اللي ما كيقدرش يرجع. الله يحسن العوان. غادي نعطيكم شي دي ستاسيوس ونصائح. الله يخليكم، راه الطلاق ما كيبغيه حتى شي واحد والفراق ما كيبغيه حتى شي واحد، ولكن هادشي كيوقع. هادشي كيوقع. المراه كتجي من المغرب ما تفاهمتش مع الراجل، ابغض الحلال عند الله الطلاق. ما تفاهمتش مع الراجل ما غيمكن لهاش تبقى 5 سنين. صافي دير ديك الساعات
بقى بنادم يعني كاين اللي كياكل العصا، كاين اللي يسوبي دارسيلمون مورال، كاينين بزاف ديال انا عرفتي راه جاوني ديكا جاوني ديكا راني بقيت مصدومه لدرجه انني الحمد لله عندي واحد الشخصيه اللي هي قويه، كنقدر هاد الناس نكون معاهم ونسمع ليهم ونعطيهم نصائح. راه ديكا راه لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. كيفاش المراه كتجيب الراجل من المغرب كتكرفص عليه، ولا الراجل كيجيب المراه هنايا كيفاش كيتكرفص عليها. اسيدي ما تجيبهاش، اسيدي اصلا ما تزوجش بها، وحتى ولا تزوجتي بها وما كنتيش قاد انك تعيش معاها يا في المغرب يا هنايا، ما تضيعهاش وما تزوجش بها. شحال من بنت كتعيط ليا دابا وحق الله العلي العظيم ما كذب عليكم، شحال من بنت. محمد ادريسي غادي نجاوبك اخويا. شحال من بنت كتعيط ليا كتقول ليا الراجل تزوج بيا باردون، ولا المراه تزوجت بيا وراني دابا عامين وانا في المغرب، ولا راني انا 3 سنين في المغرب ما انا مزوجه ما انا مطلقه، ولا انا ما مزوج ما انا مطلق. الله يخليكم الناس، راه ما تزوجوا حتى تكونوا مقتنعين بان هذيك المراه هي اللي غادي تكونوا معاها وغتصبروا معاها، تموت معاكم وتموتوا معاها، تصبر عليك وتصبر عليها. راه الله يخليكم انا راني القلب ديالي كيتقطع ملي كيجيوني هاد لي كا. جاوني هاد الاسبوع 5 ديال البنات، 5 ديال النساء وجوج ديال الرجال اللي جاو لبلجيكا وتسحبوا منهم الاوراق من بعد. مسكينه ما عاشت هنايا 2 ولا 2.5 ولا الراجل حتى هو عاش 2 ولا 2.5 وما سهلش الله وتسحبوا لهم الاوراق. دونك الله يخليكم الله يخليكم نصبروا على بعضياتنا في هذه الغربه. راه لا في دو كوبل راه ني با فاسيل، راه لا في دو كوبل صعيبه ما سهلاش، ولكن راه ما تضيعي لا راجل ما تضيع امراه اوتوماتيكمون. هنايا الراجل كيجيب المراه كيدير على هذاك ما عرفتش كيقولوا له ما عرفتش المهم كيتعد. كاين الظلم كاين باسكو انا ما كنسمعش من الطرفين، ولكن راه كتبان من نبره الصوت ديال الانسان انه مأزم. دونك ملي كنقول مهاجر غير شرعي راه سا نفو با دير كو جا هنايا راه كاينين جاو مجوجين وتسحبوا لهم الاوراق. دونك كنأكد على واحد النقطه وانا غادي نجاوبكم على الاسئله. غادي كنأكد على واحد النقطه اللي هي مهمه. الله يخليكم المراه من كتجي هنايا اول حاجه خصها دير خصها تمشي تقرا، الراجل ولا المراه. ثاني حاجه كيخصو يمشي يدير اون فورماسيون كيمشي يخدم، لان الاوراق ما كيتسبحوش اوتوماتيكمون. ماشي ضروري تبقاي مع الراجل 5 سنين. الا كنتي خدامه وعشتي مع الراجل 3 سنين هنايا في بلجيكا ما كيتسحبوش لك الاوراق. كاينين دي زيكسيبسيون ليغال دي لو روتري دو سيجور ني با اوتوماتيك. هي الا كنتي ايكونوميكمون اكتيف، الا كنتي خدامه وعشتي مع الراجل 3 سنين هنا في بلجيكا، ولا المهم ان نون مينيموم في بلجيكا ولا 3 ans او توتال كسوا ما بين هنا وما بين لهيه. جاني واحد لو كا تاسفت بزاف لهاد السيده. كانت جوجه مع واحد الراجل هنايا عامين، مشات معاه عطله في هاد الصيف، وقع نقاش بسيط يعني جوج ديال الناس الازواج راه حنا كاع كندابزوا مع رجالاتنا والرجال كيدابزوا مع عيالاتهم، داكشي كيوقع. سحب منا الاوراق، خدا لها الباسبور ديالها وخدا لها لا بيزيدونتيتي ديالها وطفى التليفون وديك المراه غادي تضيع. هذا سي ان كا اللي جاني هاد السيمانه قطع ليا في القلب ديالي. كاينه وحده تزوج بها واحد، تزوج بها وخلاها عند مو ومقابله له ولدو وخلا ولدو في المغرب، وهنايا ما باغي لا يجيبها لا حتى شي حاجه. 2.5 عام وهي في المغرب، ما يصيفط لها ما تاكل، ما يصيفط لها ما تشرب، ما تلبس، ما هادي. الله يخليكم يا الناس، راه ما نتزوجش بشي راجل ولا انايا ما قداش على المسؤوليه، وما نتزوجش انا بشي مراه ولا ما قادش انا بالمسؤوليه ديال هاد المراه. المراه راه ملي كتجي هنا ولا من الراجل راه كيخصو اون انتيغراسيون، كيخصك تعاونوا في هذيك الانتيغراسيون، خصك توريه لي تويو باش يمشي يخدم ولا باش يقرا ولا باش هذا، لان من بعد ملي كيوقع الفراق كيتسحبوا منه الاوراق اوتوماتيكمون، كيولي مهاجر غير شرعي ولا مهاجره غير شرعيه، حقوق ديالها كلها كتهضم.
دونك غادي ندوز دابا للاسئله. ياسين، الا ما كان اللي كانت عندك جنسيه بلجيكيه ما يمكنش دير الوراق الوالدي، كما لا عندك جنسيه اسبانيا او ايطاليا يمكن لك دير لها الوراق. دليله تبارك الله عليك، ميرسي بوكو، تري غران ميرسي، الله يجازيك، ميرسي بوكو، شكرا. هادشي اللي كندير انا اليوم سي با بور لو بوز، سي با بور لا بوبليسيتي، سي با بور غاني دو لارجون ديغيير. انا هادشي اللي كندير كنحس بانه ان دوفوار، واجب. واحد السيده كتسولنا هنايا، انا عندي لا كارت هذه 3 سنين ودرت فورماسيون، دابا انا كنخدم بكونطرا سي دي اي تبارك الله عليك، وبغيت ندفع الجنسيه، واش خاصني الاندماج؟ ضروري اختي لبنى من الاندماج، وكنأكد واكدت عليها هذه القضيه في لي فيديو اللي نشرت وفي لي لايف بريسيدون، اكدت على القضيه ديال الاندماج ضروري. انا غادي نصيفط لك لاشين ديالي على ود الجنسيه، تشوفي لي فيديو ديالي على الجنسيه وعلى لانتيغراسيون. الوغ السيده كتسولنا عندها لا كارت ماشي اورانج. اختي قال لك حقا راجلك كبير عليك ب 12 عام وما درتوش العرس، وحقا تشاوفتو اول مره في الخطبه وعرفتي باللي هو الزوج اللي تكملي معاه حياتك، وحقا قال لك جا عندي غير مره مورا الزواج، واش نعاودو ندومونديو في لا كومون احسن من الطعن ولا شنو؟ وهو ضروري كيخصك يعني ديري الريكور، لان تيقول لك في لي 30 جور راه تو دوا فيغ ان ريكور، سينو لا سيتوياسيون ديالك تتولي ايريغوليير، يعني كيخصك ديري الطعن وتسناي واحد شويه وديري اون نوفيل دوموند. قفطانك محلول يا لالا. واحد السيده دايره الاسم ديالها قفطان فردوس، سبحان الله عزيزه عليا من عند الله. سول فيك الخير حبيبه، ميرسي بوكو. فين قفطاني القفطان؟ اللايف غيبقاو يقولوا هاد الناس اللي دخلوا اللايف معايا اليوم غيقولوا هادي مالها مع القفطان. ايوا كنضحكوا شويه وكنكونوا شويه سيريوز. الوغ واحد السيده كتسولنا قالت لك بغات دير تجمع العائلي لولدها عنده 14 سنه، ارتيكل 10. Votre mari c'est le regroupement, donc راجلك هو اللي غيطلب le regroupement familial car c'est lui qui travaille, parfait, très bien, mais il est en ce moment au chômage technique partiel avec des contrats de 6 mois renouvelables. Pensez-vous qu'il y aura un problème? Est-ce que l'assurance doit être au nom de mon mari ou bien à mon nom? L'assurance est au nom de votre mari. Et je ne sais pas, suite au Covid-19, qu'est-ce que l'Office des étrangers a prévu dans telle situation. Donc, chômage technique partiel avec des contrats de 6 mois, renouvelables. Les chances les chances d'acceptation sont très faibles. Mais كما قلت لك سونيا دفعي له دوسي ديالك. mais انا je préfère quand la personne elle fait une demande de regroupement, le dossier il doit être complet. علاش؟ لان هذوك لي فري اللي كنخسرو كتخسريهم على والو. دونك ما تدفعي حتى يكون يكون لو دوسي كومبلي. ساكنه في خانت، راني جاوبتك اختي. Zulika Chouaf, merci beaucoup pour le partage. Donc là, essayez de partager le maximum. Donc j'ai 100 personnes. Ma 100 personnes, c'est la première fois. Donc généralement, j'ai toujours 50 personnes. Liquid for Jofia. C'est un succès. Alors, on va essayer maintenant de répondre d'autres personnes. Alors, اختي الله يجازيك بخير، شكرا. انا صافي عييت
غير هكا الزواج ما كاين حد ساعه غير الباغي يتفلى وصافي، غير يدير الله التاويل والجميع، وشكرا بزاف. دونك اختي تمزين، انا الله يسهل عليك، الله يسهل عليك تلقاي الزوج الصالح اللي يتقى فيك الله. كما كنقولوا الزواج نصيب، الزواج مكتاب. ما تقوليش كاين اللي غير كيتفلى، راه الرجال كاين اللي كيتفلى في الراجل، وكاين اللي كيتفلى حتى في المراه. ما غاديش نقولوا غير الرجاله اللي كيتفلاو ولا غير العيالات اللي كيتفلاو، راه كاين الصالح والطالح في الجنسين. الزواج مكتاب ونصيب، ورزقك مكتوب هنا في الجبين ديالك، غادي يعطيه لك الله بواحد النهار وفي واحد الساعه وفي واحد الدقيقه ما تعرفيش منين جاك. الله يسهل عليك، والله يسهل على كاع الناس اللي كيديروا المجهود باش انهم يخدموا، باش انهم يقلبوا على الخدمه، باش انهم يقراو، باش انهم يندمجوا. الله يسهل عليكم كاملين. والله راه ديما مع الصابرين، كنوصي على الصبر. كان سيغتان مومون كيقول لك الصبر كيدبر، وي جو كومبرون. انا راه واحد السيده اللي كما قلت لكم في لو لايف اللي فات، انا كنصبر وسيغتان مومون كنعيا، لكن ديما يفو جامي بيسي لي بغا، خاصنا نكافحوا ونناضلوا، ورزقنا راه هنا. سبب عبدي وانا نعينك. ان شاء الله راجلك راه كاين في شي بلاصه، راه غير باقا ما تلاقيتيش به، وهذاك الولد اللي تا هو كيقول لك ما لقيتش بنت الناس، تا هي مرتك راها كاينه في شي بلاصه غير باقي ما تلاقيتيش بها. الله يسهل على كل واحد. ياك ما نقلب اللايف لهذا كيقولوا لها الزواج، راه العربيه كتلف ليا لانني je parle toute la journée en français. Et du coup, ça m'arrive deux fois, donc أنا نجي كلمات كيتنساو ليا. Alors, je passe. Hanan Brika, vous êtes au Maroc et votre mari a la nationalité belge. قلت لك دفعي، يا با سوسي، دفعي، راه ما كاين حتى شي مشكل. يتسنى غير يكون عنده لي شويه، يجمع شويه ديال لي فيش دو بي. عندنا واحد السؤال. انا مقيم هنا 8 سنوات ومقدم لي الجنسيه ل3 شهور ومنتظر الرد ان شاء الله خلال الشهرين الجايه. عملت لم الشمل لزوجتي وطفلين بعمر 5 سنتين. عائلتي لهم 5 أشهر ببلجيكا حاليا، وحصلت مشاكل كثيرة مع زوجتي وراحت عند البوليس أكثر من مرة خلال ال5 أشهر. آخر شيء قبل 10 أيام راحت للبوليس وقالت لهم أنها تريد تنفصل عني. البوليس دغري أخذها ومعها الأطفال عمكان ومع أغراضهم، وقالوا لي شوف محامي. سؤالي إذا طلقتها حاليا قبل الجنسية شو بصير معاها؟ بسحبوا البطاقة منها ويرجعوها، ولو طلقتها بعدما أخذوا الجنسية أنا وأولادي، وطبعا هي تصير بطاقة اف، شو بيصير معاها؟ كما يسحبوا الإقامة ويرجعوها، ولا شو بيصير؟ والإجراءات في الحالة إذا ما في تعب لحضرتك، بدي أعرف شو الترتيبات. دونك سي ان كا. الله يسهل عليكم اخويا، والله يجمع الشمل بيناتكم. الله يهدي ما خلق. هادشي ما زوينش كنقراه، ما كيعجبنيش، مي كتشاءت الاقدار انها تكون الامور بحال هكا. دوك انت بالنسبه للجنسيه ديالك ما عندك حتى شي مشكل. بالنسبه للزوجه ديالك يعني كتحسب انها تنفصلت منك من النهار اللي خرجت من الدار. يلا عندها 5 شهور في بلجيكا. كيسحبوا منها الاوراق، عندها 5 ولا 7 ديال الاشهر، كيتسحبوا منها الاوراق، ما كيرجعوهاش، ولكن لازم انها تاخذ محامي. ولكن الا كان وكيخصها يعني باش ما يتسحبوش منها الاوراق، كيخص يكون عندها يعني الحضانه،
يعني لو دروا دو غارد دونفون باش كتقدر تجلس. دخل عندي خاص باش نجاوبك مزيان. غيحيدوا منها البطاقه، كتحيد من ما كتكمليش 5 سنين مع الزوج ديالك والولاد ما عندهمش الجنسيه، وكتكون عندك يلا 5 شهور في بلجيكا، كيحيدوا لك الوراق. كيخصها تشد محامي وطعن، صف اذا كان عنف، اذا كان يعني عنف وكانوا مشاكل وكانوا هادي، يمكن ما يحيدولهاش الوراق. انا عندي لا كارت 5 ممكن ندفع الجنسيه. حميد ولدي عنده جنسيه ايطاليه. عندك 5 سنين، عندك الخدمه، خدام. لان باش تدفع الجنسيه، انا عندي واحد الفيديو حميد الحطاب، انا عندي فيديو في اليوتيوب تنهضر على الجنسيه. واش ممكن لك تدخل تجاوب، دخل لهاد لا فيديو وتفرج. انا غادي نصيفط لك القناه ديالي. دونك سيدي محمد نور، خير ان شاء الله. بونسوار لاله سونيا. ممكن تطلب الجنسيه الا كتوفر على الشروط الجنسيه، راهم كاينين في القناه يوتيوب، راني صيفط لك الاسم. دليله ما بقاش القانون ديال انك ديروا لو ريغروبمون الام ديالك ولا الاب ديالك، ما بقاش. باقي في اسبانيا، باقي في ايطاليا، باقي في فرنسا، غير بلجيكا اللي بدلت القانون. واحد السيده كتسولنا باباها عنده الجنسيه، واش يمكن ليه يجيب ماما اللي هي جداتك؟ لا، هذا القانون ما بقاش. دونك غادي نحاول نبارطاجي مع دوطخ جروب. بقى ليا 15 دقيقه. دونك بالنسبه للناس اللي ما جاوبتهمش كاملين يقدروا يدخلوا عندي اون ميساج بريفي. واللي باقي ما دخلش اشترك عندي في القناه، يعني القناه ديال الصفحه، راه لاشين راها باينه، راه سميتها كونساي. انا غادي نبارطاجيها معكم. ما يمكنش ليها اختي يجيب جداتك، سي با بوسيبل. في حالة الطلاق ممكن، ولكن في حالة الوفاة الزوجة مظلومة مو بيدها تسحبوا منها الأوراق. إلا كانت الزوجة مظلومة كيخص يكون عندها واحد لي زيليمون لي بروف بأنها تعرضت يعني للعنف. محمد المعقول سني با فاسيل. شنو هو لي سني با فاسيل؟ افيك بليزير فريده. الوغ اختي الاب ديالي عنده الجنسيه الاسبانيه وبغى يمشي يعيش في بلجيكا، عنده 63 سنه، باغي يمشي يكمل حتى سن التقاعد في بلجيكا. واش تنصحيه بهذه الخطوه؟ نو، ما نصحوش بهذه الخطوه هذه اختي، لان بقى له 2 على سن التقاعد. دوك من الاحسن ياخذ تقاعد في الدوله اللي هو عاش فيها اللي هي اسبانيا. يعني 63 سنه خاصو يجي هنايا، خاصو يلقى الدار، يلقى البيت، وباش يعطيه الوراق خاصو يلقى عمل.
الوغ ليلى بغيتي ديري الاندماج بالفرنسيه غير خصك تمشي لفيا. شحال من عام وانتي هنايا في بلجيكا؟ شكون اللي باقي ما تشاركش عندي في لاشين يوتيوب باسكو غادي نبدا ندير لي فيديو ان شاء الله لي لايف في اليوتيوب. كنتسنى غير نوصل واحد لو نومبر ديال لي زور باش نبقى ندير لي لايف في اليوتيوب ان شاء الله. دونك اسم القناه ديالك انا غادي نصيفطها لك دابا. دونك لاشين سميتها كونساي. كندير لا بوبليسيتي لاشين. السلام عليكم ورحمة الله. من رقم خاص وزارة الخارجية قسم أصحاب الدراسة لأنه عام ومازال ما توصل بالبطاقة وشكرا. بيان سور كاين رقم خاص بالوزارة الخارجية قسم أصحاب الدراسة معلوم. كاين كونتاكت باغ ايميل وكاين لو نيميرو دو تليفون. ربي يخليك اختي والله حتى انت عزيزه عليا وربي شاهد ربي يخليك. الوغ ماما مقيمه في بلجيكا وقرات هنا، واش عندها الحق في الجنسيه وشنو هي الاجراءات؟ ماماك مقيمه في بلجيكا واش كتوفر على واحد الشهاده ديال القرايه ديال عام قرات هنا، واش عندها الحق؟ شنو قرات اختي؟ راني هدرت على شروط الجنسيه في واحد لا فيديو في يوتيوب. سلام، واش عندك فكره كاين شركات اللي باقيين كيعملوا كونطرات ديال الخدمه للناس اللي بلا اوراق؟ نينا ادم هذا القانون ما كاينش. كنوصي هاد لو سيستيم دو كونطرا دابا راه حلاتو لو برتغال اي ليطالي سويت على سيتوياسيون دو كوفيد 19 مي بلجيكا باقا ما دارت والو، يعني ما كاين حتى شي قانون. بيان سور يمكن لك ديري الفيزا لماماك توت اون فونكسيون شنو انت عندك، واش خدامه، واش هي اون بون سيتوياسيون، لو دوسي ديال ماماك ودفعي لها وديري لها لا بريزون شارج في لا كومون. واحد السيد كيسول انه جا لبلجيكا عنده لا كارت اف، اموري تمام، خدام، درت كل شيء دروس اللغه والاندماج وما عندي حتى واش مشكل، ودابا طلبوني انترفيو. واش هادشي نورمال؟ راه خلعوني. واش جيتي على طريق الغروبمون فاميليال ولا وقع شي طلاق ولا وقعت سيباراسيون؟ شكون اللي عيط لك دير انترفيو؟ واش لوفيس دي زيترونجي ولا لا كومون؟ انا بغيت نجيب عقوزتي من المغرب وانا عندي ناسيوناليتي ايطاليه وخدام انا وراجلي سيدي في بلجيكا، ما عرفتش اين خطوه ندير. قالوا لي فيزا توريست ومن بعد نصاوب ليها هنا في بلجيكا. لا يمكن لك اوتوماتيكمون، راه قلت لكم كاين واحد الاتفاق بين بلجيكا واسبانيا بالنسبه للناس اللي عندهم جنسيه اسبانيه، يمكن لهم يجيبوا والديهم. كتمشي لا كومون وكيعطيوك شنو خصك ديري باش ماما كيمكن لها تجي لهنايا. دونك بالنسبه للسيد اللي عنده 63 سنه وعنده الجنسيه الاسبانيه وبغى يجي الخدمه يجي يخدم في بلجيكا صعب. Si je trouve une fille en Belgique sans papier et un niveau d'études moyen, je me marie avec. الله يسهل عليك محمد المعقول. راه كاينين بزاف ديال بنات الناس اللي في ظروف معينه ils sont dans une situation irrégulière. راه كاين طالح و اش كيقولوا نسيت الصالح والطالح في كل شيء، اللي عنده الوراق في اللي ما عندوش الوراق.
الوغ واحد السيده كتقول لك بانها كتعيش بروكسل هذه دابا عام en regroupement familial وعندها la carte F. Est-ce que je peux avoir des aides, pas de CPS, vu que mon mari qui travaille seul et c'est difficile pour nous un peu la situation actuellement vu que je ne travaille pas mais je suis à la recherche d'un emploi. يمكن يتسحبوا لك اختي الاوراق. Il faut pas demander le CPS parce que داك le regroupement le خديتي على un certain salaire de ton mari qui va te prendre en charge. بعتوا لي خاص بالنسبه للناس اللي الوغ ici عندنا واحد السيده كتسول واش يمكن لها تطلب لو سي بي اس. يلاه عام هادي جات وخدات كارت اف. لا ما نصحكش. الا كان كيعنفك راجلك خاصك تعيط له للبوليس ولا تعمل شهاده طبيه. بالنسبه للراجل اللي كيتعنف والمراه اللي كتعنف هي اكثريه ديال الحالات كتكون المراه هي اللي كتعنف. بطبيعه الحال حتى واحد ما غادي يقبل على راسو العنف الجسدي اكيد ولا حتى لاغسيلمون مورال اكيد حتى واحد ما غادي يقبل. راه الانسان كيخصو يخرج من العالم ديال العنف. ربي عزنا ربي عزز المراه باش تعنف لا دونك لو فات ديال انك تمشي لعند الشرطه ولا انك تمشي عند الطبيب ولا انك تمشي عند ان بسيكولوج كتحمي نفسك. Alors, Betty, le nom de la chaîne راه سهلة. كما السمية ديالي في الفيس conseil avec S. جيت regroupement familial و اموري مزيان ولا لا كومون هما اللي يطلبوا ليه. لا كومون هما اللي يطلبوا لك الغروبمون فاميل امورك مزيان في لا كومون. واش وقع شي فراق ولا طلق لا طلبوا لك عيطوا لك انترفيو سير شوف الانترفيو ديالاش واش نورمال هادي 4 سنين وهو كيدرس وهاد العام مازال ما خرجاتش لا كارت. J'ai beaucoup de questions et donc j'ai du mal à suivre. تاقوما عبد الملك واحد السيد بغى يدير واحد لانترفونسيون بغى يهضر على واحد الموضوع ديال لي زارناك اونلاين بالنسبه للناس اللي كيدفعوا لو سي في ديالهم اون لين وكيجيوهم دي زيميل وتيطلبوا منهم الفلوس باش انهم يلقاو لهم خدمه هنايا في بلجيكا. جو في فيغ انترفينير واحد السيد. اسئله ديالتكم الله يخليكم. بيتي il y a pas d'autre solution. راه ديجا راجلك تعطيه 250 اورو زايده عليك. الا كارين سيروا طلبوا ميزون سوسيال باش ينقص لكم الثمن ديال الكرا. هاد القضيه عندك الحق فيها انك تطلبي لوجمون سوسيال. حنان اختي ما كاين حتى شي مشكل عندك. راجلك يجمع شويه ديال لي فيش دو بي ودفعي له دوسي ديالك. تاغوما كومون جو بوغي تو فيغ انترفينير في لو لايف. دونك الله يخليكم اون بيرسون واحد السيد غادي يدخل معايا دابا في لو لايف غيدير لكم على واحد الموضوع ديال l'arnaque en ligne. تاغوما est-ce que tu peux faire la demande parce que là je sais pas comment faire. Attends, je vais voir si je alors invité, voilà. Donc je t'ai invité à Sitagouma. غيهضر على الموضوع ديال l'arnaque en ligne. Est-ce que tu peux faire une demande Tagouma باش تدخل le live معايا
بغيت نسولك عافاك الشخص اللي ما خدامش وكيصيفط الفلوس للمغرب واش يقدر يكون عنده شي مشكل ولا كيديروا له اونكيت؟ لا ما تيديروش اختي لونكيت. حنان عندك لي زيد كو تو با افوار سي ان لوجمون سوسيال بيتي. هاد الاتفاق دايراه مع بلجيكا دايراه مع الايطالي ومع الاسبان. وي مع الايطالي الاسبان لا فرانس. Tagoma, tu sais faire la demande? Attends, je vais voir ici. Alors, je connais Aouna. J'ai envie de faire intervenir une personne. Alors, comment je vais faire pour faire intervenir une personne sur mon live? Je connais Fidni. Tagoma, là, je t'ai envoyé je t'ai envoyé une invitation à regarder le film. دونك اختي الوالد ديالي عنده الجنسيه الاسبانيه باغي يمشي يخدم في بلجيكا حتى سن التقاعد. واش تنصحي بهذه الخطوه؟ لا ما نصحوش اختي باسكو ما غاديش يلقى خدمه على 63 عام هنايا وبكونطرا سي دي حيت كيطلبوا ان كونطرا سي دي و38 ساعه باش يعطوك الاقامه. محمد المعقول قال لك انفيتي. دونك j'ai essayé d'inviter la personne. Bon, j'ai ajouté. دونك كما كنأكد عليكم الناس اللي كياخذوا لا كارت اف راه ما طلبوش لو سي بي اس باسكو كيقدروا يتسحبوا منك الاوراق. الوغ واحد السيده كتقول لي بغيت نسقسيك اختي جات لبروكسل بفيزا وحرقاتها وبقات مع راجلها وراجلها عنده كارت اف بلس وولدت معاه بيبي مي هي ما توهاش الوراق. واش كاين شي حل؟ علاش ما عطاوهاش اختي الوراق؟ واش راجلها ما خدامش؟ الا راجل ما خدامش ما يعطيوهاش الوراق. الوغ bonsoir ma belle, bonsoir Hin. Betty, les 250 € كيدوزو automatiquement. بغيت نعرف comment inviter une personne في le live. Normalement Tagoma tu as la possibilité de faire une demande parce que انا كنتوصل بلي demandes للناس ils veulent intervenir في le live. بحال دابا j'ai une demande d'inviter واحد السيد بغى يدخل le live ديالي. donc tu as la possibilité Tagoma. Je vais chercher comment faire. Alors ici j'ai partagé, modifier, désactiver, supprimer, ajouter, modifier la publicité. Tagoma, qu'il y a un symbole de personne ou alors راه واحد السيده جاوباتك تاغوما parce que انا je ne peux pas t'inviter. انا je voudrais bien t'inviter mais je ne peux pas. alors وحتى انا دافعه كوابيتاسيون قبلوا لي ولكن انا معاق ما قبلونيش لي فيش لي فيش étrangers. Les personnes qui sont invalides, le difficile d'accepter le regroupement familial.
راجيه كتقول لك تاغوما راه كاينه واحد لو بوطون فيغ حدا التعليق خاصك تبرك عليه تبرك عليها ودير انفيتي انا جو ني با دو بوطون فيغ comment faire alors inviter les membres du groupe à regarder la vidéo عندي واحد السيده بغات تطلع معايا في لو لايف دونك انا جو reçois les demandes اختي انا دافعه كوبيتاسيون قبلوا لي ولكن انا معاق ما قبلوش ليا لي فوز دي اترونجي تاغوما راه تحت لو لايف راه كاينه واحد لو بوطون فيغ تكليكي عليه كلشي تيقول لك كليكي على لو بوطون فيغ اللي باقي ما تعابوناش عندي في c'est pas moi qui ai la main Tagouma j'ai la main pour accepter je dois recevoir ton invitation انا غنديرو un petit exemple je vais faire intervenir une personne Allah Fatima Sdiri ajoute encore voilà donc Anna je reçois les personnes qui veulent m'inviter j'ai la main mais j'ai la main comment غادي نجاوبوا السؤال على راجل عنده 5 خدام في واحد الشركه من كيعمل كونطرا ديال ان جور كل نهار كيخدم مي بكونطرا ديال النهار واش كاين شي حل يعمل لا الوراق ولا وي فين يقدروا يمشيو سيل تو بلاي عافاك اختي بلوس دو بريسيزيون الله يخليك واش هاد السيد تلاقى بشي سيده هنايا وبغى يدير لها لو سيجور ولا بغى يدير لو ريغروبمون فاميليال من المغرب واش انا نقدر نانفيتي شي حد في لو لايف ديالي الوغ غادي ناجوتي واحد السيده غادي تدخل معايا لو لايف جو بونس كو غادي توريني كيفاش بيتي ميرسي السلام عليكم السلام عليكم احمد عافاك واش يمكن لك تعاود تطرح لي السؤال ديالك راه باسكو ما شفتوش شوي فريمون ديزولي mais je ne comprends pas alors tu n'as pas هيا واحد السيده انا j'ai fait l'essai هي طلعت عندي donc bonsoir mon fils il a 17 ans il a un dossier MENA il est ici à l'âge de 7 ans شنو هو السؤال ديالك اختي فريده alors Amel tu peux l'inviter s'il est ami avec toi il est ami avec moi sur Facebook je vais voir ici alors Tagouma عافاك كتب اللي ما قريتش السؤال ديالو واش كاينه la possibilité de faire venir ses parents si c'est un mineur belge oui il a la possibilité de faire le regroupement à ses parents alors Anna j'ai accepté l'invitation ديالك à Tagouma دونك تاغوما هو اللي خصو يرسل لي الدعوه ماما مقيمه في بلجيكا 2011 وقرات اللغه واش عندها الحق في الجي سي وشنو هي الشروط شكرا دونك ماما قال لا خاصها 5 ديال المعيشه هنايا دونك راه هي من 2011 وهي هنايا خاصها الكورسوس ديال الاندماج خاصها 1.2 الا كتعيش في لا فلندر
ولا A1 في الفرنسي، وخصها سوا 468 يوم ديال الخدمه ولا او بلايدين، ولا تسنى حتى تكمل 10 سنين. ملي كتكمل 10 سنين الشرط ديال الخدمه ما تيبقاش ضروري. Ton invitation, elle a bien été acceptée sur Facebook. دونك كاينه واحد لانترفونسيون غادي تكون دابا ان شاء الله باذن، كنتسنى غير لانفيتاسيون. انا عندي ولدي بلج، خديت الكارت اف، مشيت سي بي اس، دابا كنقرا وكندير انتيغراسيون. واش يقد يقع لي مشكل في الكارطه؟ المحاميه ديالي قالت لي ما عندك مشكل حيت ولدك بلج. مادام المحاميه قالت لك ما غيكون عندك حتى شي مشكل، لان في لو سي بي اس كيقدروا يسحبوا منك الاوراق، كيكتبوها لك في انترنت هكا مكتوبه اون غرا، كيقول لك en cas de demande d'aide sociale auprès du CPAS, pardon, il se peut qu'il y ait un retrait de séjour et ce n'est pas automatique. اختي على حسب لو دوسي، على حسب الوضعيه ديالتك. كاين اللي تسحبوا له الاوراق، كاين اللي ما تسحبوش له الاوراق. انا عندي ولدي بلج، خديت الكارت اف، مشيت سي بي اس، دابا كنقرا. دونك انا جاوبتك على السؤال ديالك. الو غادي نوضو اللي ساكن في لافلوندر ضروري خاصو اللغه الفلامانيه باش يدفع الجنسيه، ولا خاصو لغه؟ يقدر يدفع لو نيفو 1.2 ديال الفلامانيه، ولا يدفع لو A1 ديال الفرنسيه، له الاختيار. مراتك عندها لو سي بي اس و سي بوسيبل لي بابيي؟ نو سو ني با بوسيبل. C'est un revenu qui n'est pas pris en considération. Betty Lotfi, comment faire l'intégration? دخلي لا chaîne راه كاينه اون فيديو كنهضر على l'intégration et comment faire l'intégration على حسب المدينه ديالك. كتمشي ان اورغانيزم باش كتقرايها. تاكوما كنتسنى توجور لا دوموند ديالك. Il me reste 10 minutes. تبارك الله ما شاء الله. Les questions. Les questions في le live. Je dois répondre à toutes ces questions. عاود انا غادي نقلب على لو كومونتير ديالك نونوس. واحد المراه عملت فيزا وجات عند راجلها حت قطه وبكات معاه هنا في بروكسل، ولدت معاه. راجلها عنده كارت بلوس وبنته هو عطاوه الوراق، ما هي ما عطاوهاش. راجلها خدام مي بكونطرا ديال النهار. ما كيعطيوش بلو كونطرا ديال النهار، كاين شي حل. الحل هو المحامي. Et reste à savoir parce que هو لو كونطرا انتريم ما كيقبلوهش واخا هو 5 سنين هو خدام. الوغ مريم، بغيتي ديري كوابيتاسيون افيك ان بلج، عندك لي بابي ولا ما عندكش لي بابي؟ ما عندكش لي بابي كتمشيو ديروا لا دوموند في لا كومون. وباش ديري لا كوابيتاسيون خاص السيد يكون عنده لا ميوتويل، يكون خدام وعنده ان كونطرا سي دي ويكون عنده 1555. الوغ اختي الزوجه اللي يلاه طلعت لبلجيكا، كيفاش غتقرا اللغه الفلامانيه؟ كتمشي تقيد في كتسكن اين مدينه. انا تقدر تصيفط ليا بريفي ونعطيك فين يمكن لها تقرا يا الفلامانيه يا الفرنسيه وتقرا الاندماج.
يا ربي امين، شكرا بزاف. فاطمه عمراني، انا الوالده ديالي هنا في بلجيكا مي بلا وراق، واش كاين امل ولا شي طريقه ندير لها الوراق؟ اختي حتى ولا تحل شي قانون صعيب، صعيب، حيت تبدل القانون. هما دابا لا بلجيك شنو كدير؟ كتطبق القانون، هادشي اللي كاين. والمحامي كيقدر في ان كا اللي هو كومبلكس صعيب، كتقدر محامي يدافع له دوسي، يتقبل ولا ما يتقبلش. Les jeunes qui ont un dossier MENA ont droit à la carte de séjour. فريدة، غادي عافاك شكون اللي عنده الجواب على هذا السؤال؟ باسكو انا ما عنديش الجواب ديالو. Les jeunes qui ont un dossier MENA. انا اختي je vais me renseigner pour toi ونجاوبك. وما تنسيش تكتبي ليا في الخاص. عافاك تقدري ديري لنا لايف على الناس اللي باغيين يجيو يقراو هنايا. عندي العنايس ديالي بغات نعاونها نجي هنايا تقرا، مي افيك ان غران بليزير. تاكوما راني كنتوصل ب... بالناس باغيين انترفينيو في لو لايف، ولكن ما كنتوصلش بديالك. انا جو ني با لا مان لا فيغيتي. عافاكم واش يمكن ليا انا ندخل شي واحد معايا في لو لايف؟ كيفاش ندير؟ باسكو ما عرفتش، عييت ما نقلب على الراس والعين. لا ندير لكم لو لايف ان شاء الله على لي زيتود ici à l'étranger سواء في فرنسا ولا المان. هنايا كانوا قالوا لي واحد القضيه ديال اللي عنده ناسيوناليتي دان نوتر بيي دو نوت بيي يقدر يدير الوالده اياها. لا الا كاين شي واحد عنده الجنسيه فرنسيه ولا ايطاليه ولا اسبانيه يمكن له يدير الاوراق الماماك. دونك كنت بغيت ندخل واحد لو ممبر يشارك معنا في لو لايف، بغا يطرق واحد النقطه اللي هي مهمه جدا على لاغناك اللي كاينه اون لين. مريم تو نا با لي بابيي، دونك غادي تمشيو لا كومون اختي. انا طالبه هنا في بلجيكا دابا، باللي راني هنا عايشه مع جدتي عندها الجنسيه بلجيكا، واش كاين امكانيه انها تصايب ليا معها الوراق؟ كنديروا الوراق لولدك ولا بنتك، ماشي الولد بنتك. خاص تشوف شنو هما الظروف ديال الام ديالك والاب ديالك. مي il faut toujours demander, il faut toujours faire la demande. اللي في انفاليد ما كيقدرش يدير التجمع العائلي، مي يدير لا دوموند كوميم. انا كنقول الانسان يطرق البيبان، باسكو شي مرات كاينين دي كالي ما كيتقبلوش، وسبحان الله كيتقبلوا في لوفيس دي سون دي étrangers par miracle. je ne sais pas ce qui se passe. الو قالوا لي كيخصني نبرك على داك الرقم ديال الناس اللي كيتفرجوا فيا. انا بركت عليها لالا، انا صيفط ليه انفيتاسيون. سي دوماج فريمون. انا كنحاول ندخل واحد السيد
Alors, c'est possible de le relancer de mon côté. Alors, ici, Tagoma, je vais t'envoyer une capture d'écran. باش تشوف شنو اللي عندي. Trouvé malheureusement l'option. Je n'ai pas trouvé malheureusement l'option pour faire intervenir un membre. خويا 3 سيمانات هو في بلجيكا والزوجه ديالته حامله. واش كاين شي حل ورقات؟ واش الزوجه ديالته بلجيكيه؟ واش هذا اللي غادي المولود الجديد واش غتكون عنده الجنسيه البلجيكا؟ كاين امل على طريق الولد. انا راه هاد لو بوطون بوغ انفيتي او لايف راه باقا ما لقيتوش. دونك السيده اللي كتطلب مني لانتيغراسيون عافاك الله يخليك قولي لي المدينه اللي كتسكني فيها. دونك ا بروكسل كاينه فيا وكاينه بون. فيا كتقراي لانتيغراسيون وتديري الدروس بالفرنسيه، وبون كتقراي لانتيغراسيون باللغه اللي بغيتي وكديري الدروس ديال الفلامون. Alors, je dois quitter le live et je reviens après, puis je vais avoir 2 bonhommes. Vert, tu cliques sur ça, ça va marcher. Alors, je dois carrément terminer.